اعمل مثل ما بقول لك احسن ما كومك بارضك. رو رو رو، نزل فرد معلم فارس، شو عم تعمل؟ اللي لازم ينعمل مع واحد سافل مثلك عم يتاجر بشرف بنت غلطت بحق حالها. معلم فارس انا بعرف حالي اني غلطت. وياهم المصاري، اقسم لك بالله العظيم انه الشيطان لعب بعقلي. وانا براسي مليون شيطان عم يلعبوا، لشوف شيطان مين بده يمشي على الثاني. هات موبايلك. مشان الله يا معلم فارس. هات موبايلك ولك. افتحه. تو عليك يا كلب. اعمل من اعراض الناس تجرة ولا؟ ها؟ عم تتاجر باعراض الناس؟ يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك، واحد وسخ. اللي نشوف فيديو لينا ولؤي كيف وصل على ايدك؟ سرقته. من مين؟ من تليفون لؤي بدون ما يعرف. هذا الموبايل رح يضل معي. يستر على عرضك يا معلم فارس، انت اخذت اللي بدك اياه. نزل هالفرد من ايدك، بوس ايدك. لا لا لسه ما خلصت، لسه ما خلصت. اشلح. شو؟ اشلح كل ثيابك حسب ما قومك بعرضك، اشلح ولا؟ مشان الله يا معلم فارس، بس فهمني انت شو بدك تعمل؟ اشلح بدي صورك. اشلح. بنطلون. خاف الله فيي يا معلم فارس. لا البنطلون. اشلح. نزله تحت. حط ايدك. شيل ايدك. فتل بعرضك. فتل. واقف. ايوه ايوه هيك هيك يا كلب، هيك يا كلب، يا سافل، يا تافه، يا واطي. هذا الفيديو رح يضل محفوظ عندي طالما فيديو لينا ولؤي بالمستور. إذا بسمع إنه في معك فيديو تاني وحبيت تنشره وتلعب بديلك هيك وهيك، هذا رح ينشر ورح تصير فضيحة قدام العالم كلها، مو بس قدام الحارة، فهمت؟ خذ. يا ابن الحرام.